كامل ديال البحر ولا فيقي فيقي ما كايناش قرص انت بزاف بعدي مني بعدي مني طلقي مني اصلتوا بالسباب كلكم السباب كلكم كنتوا باغيين تخرج ما خرجتش كلكم فرحتوا عجبك الريستو ما تقبلش كزان علاش بلا شو ما تقبلهاش الكلبه راه انت هذه راه بنتي اخر مره تقول لي عليها كلبه عندك باك غزاله شكون عندها عندها غير انا ها هي غزينه هي غزينه شوف داويه معاك واقيله هوبا واش غدير معاها هوبا واه خويتي نعم راه قال لهم غير انت نهضر وراه كنت باغي نعس غزينه بغيت نعسي غزينه اه حبيبه تجي عليك وحيده تجي تعرفتي اش تدير ولا ما عرفتيش شنو كندير خالتي هذا باش حال الساعه خالتي دابا 11 والله حلوه شحال باقا 12 قد ساعه وفينا واد الغدا اللي غتوجد راجلك وراه كزينه خاصها تنعس ما نعسش الليل كامل حنا كزينه خاصها تنعس وانت واخده اختي كزينه ولا واخده يونسو كزينه راه بنتي خالتي كزينه راها بنتي يهديك الله واقيلا اختي هذه راه كلبه ما تبقاش غاوتي حداها كتخلع صافي كزينه صافي مامي صافي مامي اختي انت علاش ما تولديش دير في حضنك بنت ولا ولد خالتي انا ما غاديش نولد الولاد دابا حيت ما مستعداش ليهم وزيدون كزينه ما بغيتش نبرزطها حيت لو ولد دابا غادي نهملها وانا ما بغاش نهملها باقي الحال ياك كزينتي غتقلقي لو ولدتي ياك كزينه قوليها لها غتقلق كزينه راه ما يمكنش كبيده ديالي اش لي اختي ما بغاش تولدي باش ما تقلقش كزينه افيق على لا من القلبه راه بنتك ولدك اللي غينفعوك هادي راه كلبه يلا مشات كلبي جوع 10 واش تمسطي لا راه ولدي اللي مسطي باقي ديرك في رقبتو كون كان ولدي كون مشى تزوج المراه تجيب ليه التريكه والولاد رودي تقعدي دير راجلك غداه كزينه ولا ما كزينه هادي ماشي كلبه هادي كزانه وهادي كنعتبرها فحال بنتي سمعتيني وزيدوا اليوم المورال ديالها بالي هابط داكشي علاش انا ما مساليش باش نوض نطيب الغدا ونخليها هي مليوحه صافي هادي راه كزينه راه اسمي قلتها لي كزينه ما راه كلبه وتي اختي هادي ماشي كلبه هادي ماشي كلبه هادي بنتي سمعتيني انت اختي اللي كنا تمشي تكسي فيها ماشي ديك فلوس باش تزيدي امها عند في الدار صافي خالتي دريتي لي فراسي الله يرحم بالوالدين سيري في حالك نمشي في حالي اه. والهضره ماشي معاك انت مع اللي مع امك في دارو دايرك مراه غيره من كلبه غيره من كلبه نوضي نوضي في حالك خالتي نوضي نوضي عطاك دل العيالات وصافي خالتي كزينه مالهم معاك كبيده مالهم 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 صافي صافي مامي صافي مامي صافي صافي قال لك ما باغيش كزانه شنو اللي بزاف شنو اللي بزاف عجبك الريستو ما تقبلش كزانه علاش بيان سور ما تقبلهاش الكلبه راه هادي راه بنتي اخر مره تقول لي عليها كلبه حول ولا قوه الا بالله اسير شي راك ديري فيها راه ماشي تلهي وزيدوا الريستو اللي ما غاديش يقبل ليا كزانه ما عندي ما نكجدر فيها اسير اليوم راه بو زعما وبغينا نخرجوا نجوج وندورو بغيتي تخرج سيدي قلب لي على شي ريستو اللي كتقبل ليا كزانه شي ريستو اللي غنمشي نبرك فيها ويقولوا لي هذه كلبه خرجيها غادي نخرج انا وياها بعدي ما نقدر عندهم الله يستر الله يستر يا ربي الله يستر راه كلبه كتبقى غير كلبه يونس هاد الهضره كتقول انت امك كزانه خط احمر انا نهار الاول في الجو شي بيا ما لقيتينيش بلا كزانه لقيتيني معاها انا مر من اللي كانت بيبي وانا مربياها يعني هذه راه فحال بنتي الا ما كنتيش تقبلها ليا ما كاينش نبقاو انا وياك هادشي اللي كاين ولد الناس ما قالش شي حاجه ديال العيب وزوينه هادي والله الا زوينه بالله ملي ولات كلبه كديري لا باندا حتى هي وديري لها شده وملبسه قبيه حق لهم القبيه ديالو لقاش خلقاهم ولتي كتمشي تكفيهم على الخياط حط لي قبيتي انت انا كنقول لك يونس علاش ما تبغيهاش شوف شحال زوينه شوف شوف شحال زوينه زوينه كزينه صافي ودير داكشي اللي كرتاح فيه انا يا راه بنتي واش ما كتفهموش راني مربي عليها الكبده يونس ملي باغا بنت باغا بنت ولدي ما باغاش ولدي سيري ربي بنت من الخيريه سيدي انا ما والداش هذه هي بنتي وهذه هي حياتي دابا خليني انا وياها صافي سير بحال قدتو كلبتو غزاله ما عرفتش اختي علاش ما كيبغيوكش انت زوينه وفنه ما كديريش لي بيتيز وغزاله وفنه وفنه موح كبيضه موح كبيضه وكبيضه يا شحيمه يا كبيضه يا شحيمه يا زينه موح الله كبيضه ديالي شنو جايك ديري بلا فاليز ديالك عندنا
واسي واش قابله لضيف الله ولا ما قابلاش؟ مرحبا بك، ولكن انا اللي عارف انك انت خدامه في الرباط، شنو جابك لكازا؟ اختي اسيا ما عندي ما نخبي عليك، هذيك لا سوسيتي اللي خدامه فيها في الرباط وقع لي معها مشكل وخرجت من الخدمه ودفعت لهنايا في كازا لواحد لا سوسيتي وقبلوهم. صافي مرحبا بك، واش بغيتي تبكي عندنا؟ والله ما عنديش شي سالير اللي كبيره، ما والله تنمشي نكري يا اسيا، انا ما نبغيش نجي ندير روجيك وانت عارفه مع راجلك. والله انت راك اختي والدار دارك والدار كبير، احسن بيت سيري سكني فيه. اختي يلاه لي خطك عليا الحبيبه. عندك كزينه اويلي اسيا، واش انت باقا دايره هاد الحاله على كزينه؟ مروه انا برك عليا غير الهضره ديالي ورس وخالتي، وانا كنقول لك راه الهبيله، راه انا اختك الكبيره وانا اللي كنبغي نعرف. راه بيبي صغيور، راك انت باغا تبيع عسيا انت. انا دابا هاد الكلبه بيبي، راه ماشي بيبي. بيبي شوفوا كي زيان، شوفي لابسه انا وياها الغاز اصلا. اي زوينه، ولكن راه ما خصش تاكزاجيري في انك تبغيها. اي ربي كليبه مرحبا على راس العين، ولكن تبغيها اكثر من اختك واكثر من والديك واكثر من راجلك واكثر من كل شيء، راه ما يمكنش. اختي مروه انا ما فاهمينش الغلاصه اللي كتجمعني بهاد الكلبه، واخا كتبان ليكم نتوما كلبه، انا راه هي اللي كنبغي في حياتي كامله، ماشي دليل على انني ما كنبغيكمش نتوما، ولكن نتوما انت عندك امك عندك باك، كزانه شكون عندها؟ عندها غير انا، فهموا هاد القضيه كبيد. واش غنقول لك، انت بنتي ليا اللي في راسك في راسك. صافي خلينا دابا من موضوع الكلبه، عاودي ليا بعدا قولي ليا كي داير سيدي يونس، لاباس عليه؟ هاني كلشي مزيان وخدمته غادي فيها مزيان؟ معاش كيدخل معاش كيخرج؟ لي زوغيغ باقيين عنده كيف ما كانوا؟ كيفاش كيف ما كانوا؟ تي من امتى كتعرفي التوقيت ديال يونس؟ وكيفاش بعدا سيدي يونس؟ ما فهمتش. على بالي ما نحترمش راجل اختي، عادي احنا اصلا من الاحترام كنقولوا للسيد سيدي. ايوا صافي المهم، هانتي خدي داك البيت اللي في الشوك ياك وسيري ارتاحي فيه. صافي صافي حبيبه ديالي، ربي يخليك. وانا حاجه اللي نطلبك عافاك، البلاصه اللي تكون فيها كزاله ما تمشيش ليها باش ما تبرزطيهاش. صافي صافي فهمت، اخليك انت منك لهذيك الكليبه ديالها. المهم الماكله ديالها ما نبغيكش تعطيها شي حاجه من يديك، انا عارفه ليها. انا ما نقربش ليها منك لكلبتك. خلاص دير مشط ليك ياكي، خلاص دير مشط ليك شعرك. انا معاكم. ما فهمتش انا ما حاملانيش، انا ما تصبح وما راقدت. اش كديري انت؟ علاش كتعضيني؟ علاش كتعضيني؟ ما دوش معاها ما دوش معاها. علاش فين ما انا مقابلانا؟ مالا وي حنا جالسين هنايا شوف فيه، مالا دي حاضيه يا مروه؟ ايوا هادشي ماشي نورمال، وشو كيفاش كتشوفك وكتشوف فيا بزاف اختي. هادشي تقول لي تقول طالقه علينا هادي. انا هادشي بان لي الكلبه اللي بقات الله يقام بها في هاد الدار، هادي خصني ندير لها شي تاوي. اصلا هي راه مني كنا صغار وهي كتموت عليها، راه جبناها كانت باقا صغيره. كرهها بزاف، كندخل الطواليت كتبعني، كندخل الكوزينه كنبغي نشرب كتبعني، واحد عباد الله كنطلع السطح كنلقاها كطول عليا. زعما ندريسيها عليك؟ بصيفه شكون كتشبه ليها؟ راه كيموت على بعضياتهم. ايوا كي جيتك يا قلتي لي جي، وها انا جيت قاده بكلمتي. صراحه قلتيها وفيتي بها والله مره، وما نكذبش عليك راكي عارفه انت اي راجل كيبغي ما تهلا فيه، واسيا كتهمني وحوايجي من الاخر كاع ما كتصبنهم ليا، انت لقيت فيك كلشي. خاصك تعرف واحد القضيه، انا راه كنبغيك ونقدر ندير اي حاجه على قبلك، ماشي غير نجي من رباط الكازا، نقدر نمشي حتى للمريخ على ودك. مروه انا عارف هادشي كامل، وانا عارفك كتبغيني و انا كنبغيك، المهم هادشي نبغيه راك عارف. انا عارفه اللي كاين، فاهمه كلشي. حاولي ما نبقاوش باربين نور، كنهضروا بزاف راكي عارفه، حيو تسمعي داكشي علاش. ولكن راني توحشتك، راه عرفتي شحال من كلمه. ومروه راه انا راه كثر منك، ولكن معناتنا ما غنديرو طيبتي. صافي ماشي مشكل، انا غادي نوض نمشي نشوف. ولكن هاد الحاله ما خصناش نبقاو نصبروا عليها بزاف، انا راه جيت حيت غير ما بقيتش صابره. والله عارفه مروه كتقولي وعارفه راسك ضروري تلقى لينا شي حل. والله شوفي خليك جالسه نرتاحي، انا نمشي نشوفها ونمشي باش ما نبينوش. يا يونس يا يونس، والله ما لقيت لك الجاد، كون ما كنتيش راجل اختي كون راني تزوجتك شحال هادي. انا مسند ندرشو لك انا فهاد الجهه، مالك هاك زين نعسي في مسيندك. صافي نكاليك من هنايا. صافي صافي ديري دودو ديري دودو. واش شريفه مالك؟ راه بلاصتي. لا اليوم ما غاديش نعس معايا حتى شي كزانه. يلا شربت هاد الدواء انت، فيها مسكينه الكحبه. فيها الكحبه؟ اه فيها الكحبه. مالك واش كتمرقني بيا ولا شنو؟ اجي هاي هاي شوف هاي مشات. بركي كزانه بركي اختي بركي بركي، انا غنخرج بركي، خدي بلاصتي بركي. مالك يونس؟ مالي بلاصتي، بغيت نعس حدا مرتي يونس.
مالنا شنو فيها لا كزان اليوم باتت حدايا وزيدون الدار فيها بزاف ديال البيوت بامكانك تمشي شي بيت صافي راه قلت لك اليوم مريضه كاكسبسيون راه غتبات حدايا شريف راه خصني نعس انا غدا تدي لي هادشي ديال الدراري الصغار اخويتي انا خاطي نشرح لك دابا دابا انا عارفه ولدك خدام وباغي ينعس وباغي يرتاح غدا ايوا الحمد لله انا نجيك لهضره دابا اسمعيني دابا كزينه كيشي يلاه كتشوف الفارماسيان مسكينه جات واحد الكحبه يلاه عطيتها الكحبه ويلي تاش من الكحبه واش كتمرقني بينا ولا شنو هو ثم الثلاثه مولوا فيهم الكحبه شنو فيها خاجي اليوم بنتي هنايا وزيدون اللي كامل خاصني نبقى نخرج حتى ما خصيتي مهججه ولدي من بيته هذا بيت ولدي ولا بيت الكلبه خليها الكلبه راه كاين لا طراس فين تبات فيه وراه الطراس خاص الليل كامل نبقى نمشي نقلبها والله واختي فرشيته وياه ونعسو فيه وخلي ولدي يرتاح في ناموسيتو اشي اف الواليده الواليده بلا ما تعصبي راسك شوف وانت دابا بغيت نعرف كراجل ولا شنو هو في الدار الواد اش بغيتي ندير لينا خرجي يوم الكلبي باتو برا وبات انت فينا الموسيه ديالك صافي هادشي اللي بغيتي انت سمعتي الهضره سمعتي صافي سير شي بيش خور زيدو كاينين بزاف ديال البيوتة وصافي سيروا شي بيش خور غادي تفيقوها عليا سيروا حيد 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 سير سيروا دي نكريو شي دير كريم شي بيت خور من غير دارك ناسي غطيها غطيها انت خشاشه الا ما تزوج عليك هذا الراجل انا نشرح لك والله حتى حيت مريضه فيها الكحبه ويلي فيها الكحبه تلقلتهم وفيهم الكحبه لا حولي وراه الفارماسي اللي خرج لي الدواء عندك غدا مع عاد غدا يتزوج عليك وتبقى نتوي في راسك الا ما نتفتي راسك فيها الكحبه فيها الكحبه وخلي اختي فيها الكحبه انا مشي لا حولي لا ولا قوه ما عرفتش شنو دايره ليكم هاد الكلبه واخا شكون ما عرفناهش هاكم ما ديروش ليها هكا مسكينه حتى واحد ما يحن فيها في هاد الدار صافي كزينه سمحي لي انا اللي جبتهم ليك انا هاي صافي ناس ناس انا وياك تفضوا دود الو وي انا غير خرجت كزينه كتلعب شويه في الزنقه تخنقات بزاف واخا صافي ماشي مشكل انا غير هنايا صافي كوني هانيه يلا بسلامة الله يفرج باي باي زينة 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 وليدي وليدي انت تجيك الزويجه الثانيه وتهنينا من الكلبه
والحمد لله الله سير ودي انا بغاتك عرضاتي تنزل عليك قد الشتاء والله يبدلنا ناكل في خاطر ونعسو في خاطر انا راه شكيت فيها بعد مؤخرا راه كيصحاب ليا محر جن حضر بزاف راه مصدوم خليها تصدم ولا تقعد غير تلاحي نمشي شارجي ونمشي حاجه لا ما تلاحش ولكن واش تي سيمانه ما كلات الحمد لله الحمد لله سيمانه ما كلات دابا تاكل ولكن داك الكلب هذاك الكلب ماشي فضيح شوف امي ما عندك مناش خايف انا بعد الكلبه راه انا طاح لي هاد الماء ديتيه ترجع فين ديتيها وسامعي ديتيها واحد الخلب لي حطيتيها فيه مع حطيتها هبطت لها كاش مع عزيز عليها ما درتش شي حضره تسوى الثمن يا حي الثمن برقاقه هذيك راه مراه عندنا في الدار راه شنو تسوى الثمن ونيت علينا صداعه والله الا رحت البال نعست البارح ما فقتش شوف امي نقولك واحد القضيه حضي معاها الا تمشي تجيب شي حيوان اخر عاوتاني تبغي تنسي بيه كزينه رانا عارفه راه نتهناو من كزينه غيجينا كزين وحدي معاها الا بان لك كتقول لك راه غنجيب شي كليبه ولا شي حاجه ولا معدك بديري فيها ويلي وليدي هي باقا تجيب شي كزين النهار كامل لابسه حوايجها وتجري ما خلات قالك حتى شارية وتدور مع الناس وهزات صورتها تدور مع الناس باش يلقاوها ليها راه غادا تسلسع عمرها ما غتنساها الحمد لله بعدا ما ملي تهنينا من كزينه والصداع ديالو النبيح وي راه ولدك راه ديرا جاي عمك كنعش فينا موسي بلاصه راه نعرفت وليدي واشك تسلسع الكبده النرمه الكبده انت غادا من الحبس ما قداش انا تسلسعت وليت ندور في الزناقه والنبح شتا قالت بلاصتك زينه مفرشه لها يدور مفرشه لها ود كزينه هذا ما عجبكش مسكين سير دابا تمرح فينا موسي يلاه سير مع هاد كزينه خواتك البلاصه غنحيد هاد القبيه وغنتلاح فوق هاديك الناموسيه والله لا نسيتي ديك الراحه ديال الناموسيه كانت شاده لك زينه شوفي ظهري حدا باك باش خرجت في الارض شوفي سير سير تجبد سير محد كزينه ما كاين سير اش لقيتي تشري من سير الله يرضى عليك اوليدي والله الا فكيتينا الله يفكك من تنوم هادشي راه مقاد كل نهار مقاد فيه بركه عليه وينو اسيا تقلب على الصباح وين ما قريتيش علاش كتقلبي ما تقولش لي كتقلبي على كزينه ما تقولياش لي اويلي اسي يا حبيبه عافاك يلا نمشيو للدار يلا نمشيو للدار بركه من هادشي راك حماقيتي انتيا يلا نمشيو للدار يلا نمشيو للدار كزينه مشات خاصك تعرفي بلي كزينه ما مشاتش كزينه مازال غادي للكاع مشات كزينه عمرها ما مشات يلا نمشيو للدار عاد بديتي تحالي حتى كنتي باغا تسبب باش تمشي كزينه انتيا اسيا اش هاد الهضره كتقولي اسيا خاصك تفهمي بلي كزينه مشات صافي كزينه سي فيني دابا خاصك ترجعي لحياتك واش غتبقاي حاضيه ليا كلبه اويلي راه سي لو مومون باش انت ديري وليداتك وتعيشي حياتك هادشي اللي كديري فيه راه تخربيق يلا للدار وبركه من هادشي حيت تبغي ما راك زدتي فيه يلا اروى هاد الهضره اللي كتقولي كتدخل من هنا وكتخرج من هنا وزيدون هذاك الراجل ما عندي ما ندير به الا ما كانش كزينه وهذيك راها بنتي سواء نتوما كتدخلوها لراسكم سواء ما كتدخلوهاش وانا غادي نبقى نقلب عليها كزينه اسيا فيقي بركه من القلب حرام عليك فيقي ما كايناش حاجه سميتها كزينه بعدي مني طلقي مني اصلتوما السباب كلكم السباب كلكم كنتو باغينا تخرج نهار خرجت كلكم فرحتو ولكن هاد الفرحه ما تكملش بعدي مني حيدي اسيا اجي لهنا قسما بالله بديتي معرفتي وما عرفتش مني كيفاش دارت حتى تلقيتها وشاده ودير في الحيط علاش مريحتها كنا زدت شويه كنت تحطات كنا بشات الصونات وقالت لها واش كاينه اسي مالك انا شوي تعاوتها انت مالك شنو الا عارفه كنا كزينه جيبوها لي انا ما عارفش علاه ورا ما عارفش يا ويلي حنا فين شنا شي كزينه يا كنتي خرجت معاك ودوالك واش قالك شي واحد انا لديتها لك والله هذيك اسيه انت طلعت عفاك ماشي الا كنتو عارفين فين كان كزينه وريو انا بعدا ما عارفش الا كانت واش بقات كزينه ما بقيتيش تنسيها مالك اختي قشقشتي لنا بين راسنا امي انت عارفه فين كاين كزينه عمرني خمس وي انا عارفه حتى شكلي قبيله نعرف كزينه انتو ما نسيتو انا عمرني خمس سنين وانت شو ولدك ولا بنتك والده من كرشكو انا والده داك شويه اللي كان طاح يا وليدي يا وليدي
زينه اخويا زينه قلب لي على زينه شي شي جبي لك زين لودرات ديال 36 طافيه نفش بلا بها توحش توخد مره لا شويه توحش يا ولد شي بالي يا ولد قلبك صايب اشي ما ديروش مختفون عفاك ديروه مختفون ديروه شي مني تشوفي قط راسها انت شحال نقول لك توترت لينا كلبه توحشتك زين ما عرفتش واش واكله ولا شاربه ولا طاريه لا انت قاعد الكلاب اللي برا واكلين ولا شاربينو هذيك ماشي كلب هذيك ماشي بنتها انت ولد تاع حريم بنتك زينه ما كتفهموش انت ولدي ولد ما قالش ليا عمركم ما تحسوا بهذا الاحساس اللي انا حاسه عمركم جربتوا الوفاء انا كنت كتبغيني كنبغيها عمركم كتفهموا هذا الشيء علاش حيت قلبكم كحليب كاش كتبان لكم غير كلمه ولكن انا عمرني شفت كلمه كاش كنشوف غدي صاحبتي بنتي قالت الوفاء كاش من وفاء يا اختي مالك نزلك من السماء راه عاك الجرو هذا انا غنو ديالك وبركي حين طيح داير الصال وديني معاكم وليدي ديني غادا تبقى عاد تفقصني تركب فيها شي مرض السكر كثر ما ورا راه كف فيا ونودي اختي الله يعطيك عقل من غير هذا اللي عندك وبكي على الكلب على طول حياتك راه عمرها ما غترجع انا عارفك زينه كتقلب عليا سمحوني انا عارفه ما سمحتش فيا حس انا حاسه بها مسكينه انا حاسه بها كتقلب على امي مشا زينه شنو كديري يخوط علي شي حاجه غنعطي مع الدنيا وما فيها غير طرف عليا بنتي عرفتيها مني وضرتي ليها الكلبه هذه احسن حاجه درتي في حياتك راه ولات عرفتي في خبارك شتها كتقلب عليها تحت الطوموبيلات بحال شي كبيره واخا هكاك ما كذبش عليك ما خاطري ما مهنينيش علاش ما عرفتش هذيك الكلبه بات يدكيه نطلعها زعما تقدر ترجع ما عرفتش واخا هذيك دفنا تحت الارض تخرج لك من القاد وزير الدار وحنا المهم هو ان اسيا ما عيقاش بينا انا عرفتي في خبارك كنمشي عندها كنبدا ندير راسي بحال ربقات فيا كنقول لها راه ماشي هذه هي نهايه الحياه كنبقى نطبطب عليها راه فريمون ما حسيتش راه ما حسيتش خصك تثبتيها راه قال لك الا ما كاينش الثبات ما كاينش الكار هادشي اللي بان لي شنو بان لك في الوالده وماما كاش درتي معاها والوالده الوالده راه مصمك عليها شنو بان لي حتى هي ما عيقاش بينا شوفي مرو كذبش عليك انا خصني نتزوج راه تشرى بان ليا كنت وانت انا مصابيه فوقاش مصابه فوقاش نديرو صحاب خلفي اسيا اش كديري هنايا كيفاش تجوج اسيا حبيبه اش كديري هنايا كيفاش كتهضريني مع راجلي لا هو خير انا فهمتي الموضوع غلط اصاحبتي راك فهمتي غلط يلا لا الباب راه انت اللي الباب انت غلط راه كيفاش انت اللي الباب انت اللي الباب انا اللي الباب انت اللي الباب هادشي كامل طاري لي وكتكوني مع اختي في الدار الباب بلا حشمه بلا حشمه بلا حشمه اصلا تسطيتي اصلا تخورشتي توسختي تسطيتي بسبابك تسطيتي بسبابك مو بصح يونس اش عندك ما دير بهاد المسطيه هادي هذا راه هبيله تابعه الكلبه وكتبكي عليها بصح شوفي انا قالت لك السيد غادي يتزوج بيا انا قالت صافي دعاو دونك الا كان شي وحده خصها تخرج هي انت هي سير حطيتي على يدك يا كان راجل الصراحه انا ما رضاش تضربني في حالها كان راجل كنجري عليها هي كان نص رويجل هذا هو العشره اللي دوزنا بجوج في الاخر تخوني مع اختي دوي دوي ما تذاكر دوي تغبان شنو ديال الدراما باصلك باصلك يا يونس هادشي اللي انا طاري فيه صراحه واخا انت اختي ولكن راه فريمون الدراما اللي فكر كثيره بزاف هادشي اللي علماتك كزينه هاد التغبان وهاد البكا ياك بنت امي انت في الاخر تغدر اختك اسير بعد مني بعد مني انا غنمشي نجمع حوايجي وغادي نخرج من هاد الدار اصلا من النهار مشات كزينه مبقاتش حلاوه ديال هاد الدار يلاه بيا نتايا الدار بنتي الغداره عرض كثير مازال غتعاقبوا على هادشي اللي درتو وعقل مزيان عقلي مزيان عقلي دخلتك على حساب الطعام اللي مشارك انا وياك عمرك ما خسرتي خاطرك الله يرحم بها الوالدين حيت ما سديتيش عليا انت راه ما جريتيش عليا بحال هكا راكي كنتي بنتي واخا هكا شتي الفضيحه اللي دار ولدك اختي اختي هي شكون عطاه الفرصه انا اللي عطيته الفرصه ولكن ملي كنتي بيتنعساش قلت لك اسيا ها خالتي انا هادشي كامل كيهمنيش ميهمكش انا كيهمني يا كزانة انا حاسه بلي السبب اختفاء ديال كزانة هي جاي من هاد الدار
اللي كنتي عارفه شي حاجه عافاك وريني الطريق. ما سولتيش على راجلك، سولتي على كزينه دابا اللي دات لكم حدا اختك اقرب الناس لك. شنو غنسولها على راجلي خادني مع اختي؟ انت قلتي اختي، واش عاجبك انت هادشي اللي داروا؟ ما عاجبنيش وما حاملاش، ولكن انت اللي عطيتيهم فرصه، انت اللي عطيتيهم فرصه. كزينه كزينه، تنعسي بها تفيقي بها، تنعسي بها تفيقي بها. انت من الراجل جريتي عليه من بيت النعاس ديالو حتى ولا مليوح في السدادر. عرفتي كزينه علاش كنبغيها؟ حيت فيها الوفاء. اما راجلي واختي كنت غدار ما فيهمش الخير. اما كزينه انا متاكده كتقلب عليا وما تخلاتش عليا، ولكن ما لقيتش ليها الجهد. نهار وما طلب انا كنقلب عليها. انا مزوقه خالتي، لو عزيزه عليك غير شويه وريني بلاصتها. اصلا فين بقات الاستفاده انكم تخبوا عليا؟ انا ما غادي ندعيكم لا بوليس لا والو. اهم حاجه بغيت هي نلقى كزينه ونعنقها ونبعد من هاد الصداع كامل. عافاك خالتي عاشقي. واش غنقول لك اسي بنيتي، على تسطيري وتي مسطيت قلبي تحت الطوموبيلات في الشوارع، انا غنوريك فين كاينه. على وجه الله الطعام اللي تشاركنا عمرك ما هزيتي فيا العين. اش غنقول لك؟ راك زينه حطوا لك مروح حط المدرسه ديال عبد الواحد، هذه اللي مورانا هنايا، وسيري راه تلقيها تمايا لما شمت الريحه وجات العماره. هادشي هذا هو جهدي عليك. زينه راه ديما مسكينه تحت الباب، ديك نرجع ولدي من الخدمه نلقاها وطلع على السطح. تمشيتي تي تدخلتي كنتي جايه قشعك جايه وطلع بها للسطح، تدخلتي تي ومشرد حدا مدرسه عبد الواحد. ما شميت ريحتها، راه باقي ديما مسكينه تجي للعماره وتبقى واقفه تشمشم. لكن حشمتي كبيرة منيش حب كبير سبحان الله العظيم. داكشي علاش بقات فيا انا؟ علاش درتو لي هادشي؟ ما درتش لك بنيتي، راه هو اللي دار لك. قالك هاملاني وما مديها فيا. كنتمنى نمشي نلقاها. تلقاها يا سير بنيتي، غتشم ريحتك تكون فين ما كانت تجي. الله يدير لك تاوي الخير بنيتي، كما بغيتك تكرفسات تكرفي. انا اشنو كنعني ليونس؟ دونك عافاك حيدي من هنايا، راك صدعتي ليا راسي، خليني نشرب القهوه ديالي. جري عليا راه قال هذاك ولدي 19 هو في كرشي، راه يجري عليك انت يا الشيطه يا الداخله يا الغادره اختها من ظهرها. تحشمي هذاك وجهك ولا كفاك اختي؟ مهزلك والله وجهك جلده، ماشي جلده قصديره سمايطي.
شد الهضره هذه، عارفه تسقميها ما كنقولوش سمايطي كنقولوا سميتي. سيري سيري شو لا عقرا واش كيدير التفوم كتعرف حتى تهضر. نيري على نيفو فخبارك شي يكون ما كانش يونس كيعجبني وكنبغيه امبوسيبل كنت نقبل نتزوج به هو مو فحال هكا فهاد النيفو. عافاك حيدي من حدايا راك درتي ليا الضجيج. اشني سمايطي شفت حالك تضربي فيا نضربك ونفوتك لهي. شتي تنقصي مني يا قليل الحياه تي ما درتي الخير سماحتك غدير مع عدوزك عرفتي غادي تجي اجي هنا غتنوضي توقفي توقفي زيدي شوفي زيدي شنو كديري ليا ويلي واش من نيتك زيدي خرجي من خرجي من داري الجرتي راه اخرى بشويه انا غنمشي لراسي بيني الهضره بيني زيدي ولكن اختي سمحي لي انا كيفاش نخرج هكا بالبيجامه ديالي غتخرجي بالبيجامه ويديك فوق راسك يا الشيطان الداخله جي جابك بالطبله والمياطه انا غنمشي نلبس حوايجي باش نخرج او عطاني شي جلابه نزيد عليها والله الا خرجتي بشي جلابه غتخرجي هكا باش نخلي تحت الجلابه طلقي مني طلقي مني ما طلقاكش طلقي مني راه كتوسخيني شوفي انا غنبقى هنا تيجي يوم راه تي موسخه سمحي لي راه تي ملي دخلتي مع ولدي ما خاطبينك ما راغبين فيك راه اكبر موسخه على وجه الارض يونس والله جات سنيتي يونس غيجي غير لقى الدار فاضيه يلا زيد الباب يا الحباب شوفي صراحة واحد الهضرة واحدة في صدري شحال هذا وكان خصني نقولها لك. شوف يا مروة هاد الغلاص هما اللي بيناتنا السي هملاتني وما عرفاتش بحقي ودارت بزاف ديال الحوايج خايبين على جهتي ولكن مكانش علينا نديرو هادشي مكانش علي خصني نروم لك ومكانش هاد الغلاص خصها تكون من الاول كاع ولكن دابا اللي عطا الله عطاه طحنا في هاد المشكل ولكن كيفاش غادي تهزش راجلك شنو درتي؟ يا ونسى شاد الهضرة كتقول لي واش حتى لدابا حتى لدابا عاد باش جاي كتقول لي هاد الهضره حتى انا غدرت اختي واش في خبارك بلي دابا انا اختي عمرها ما غتبقى تشوف فيا ولا غتكون بيني وبينها شي حاجه والله حتى حشومه عليك هاد الهضره كان عليك تقولها ليا من الاول كان عليك تقولها ليا فاش يلاه بدا هاد الشيء ماشي حتى لدابا حتى خرجتي عليا وخرجتي ليا على حياتي ودابا جاي كتقول لي هاد الهضره وماماك جرات عليا جرات عليا وما درت لها حتى شي حاجه جالسه شاده التليفون ديالي ترانكيل ما كنت كندير لها والو حتى جات كتقول لي خرجي عليا انا دابا ماماك تجري عليا هادشي راه ما كيدارش يا يونس هادشي راه ما كيدارش ما عرفتش في الحال اللي طحنا فيها ما تحشم عليك انك دير لي هادشي دابا في هاد الوقت حتى خسرت اختي خسرت عائلتي اختي قالت كلشي لماما يعني انا حتى شي واحد ما بقى غادي يقدر يشوف ليا في وجهي عائلتي خسرتها اختي عاودت كلشي لماما وعاودت كلشي للعائله يعني انا خسرت عائلتي كامله على ودك وانت دابا كتقول لي هاد الهضره مروه خصك تحمل المسؤوليه ديال هادشي شي غدرتي اختي كامر وزيدون اسيا قلبت عليها كازا كامل ما لقيتهاش وصلتني شي اخبار بانها هزات كزينه ومشات لفرنسا اذا كلشي مشى دابا عاد جاي كتقول لي هاد الهضره دابا عاد باش وليتي كتفكر في اسيا يا كنتي كتقول لي اسيا انا ما كنبغيهاش يا كنتي كتقول لي اسيا كديرونجيني كزانه وداك الفيلم كامل داكشي كامل كان كذوب حتى خليتيني انا خسرت حياتي في خباري بلي اسيا مشات لفرنسا في خباري انها لقات كزانه وداتها معاها ما كنتش باغا نقولها لك ولكن ما كنتش كنصحاب بلي انت غتعامل معايا بحال هكا كان كيصحاب لي انا احسن لك من اسيا ولكن انت حتى لدابا عاد باش جاي كتقول لي هاد الهضره سي بيان دوماج والله دابا اللي غنطولو غنقصر هادشي اللي عطا الله امره خصنا نديرو حد اصلا لحد الدار واحد الحاجه بغيت نزيدها لك انا خنت اختي وغدرت اختي انت ما خنتيش وغدرتي مراتك مروه كون ما لعبتيش بيا انت ما كانش غيبقى هادشي كامل ابون وليت انا اللي ما مزياناش في الفيلم كامل مروه ما بقاش الوقت باش غنلعبو ولا غنهضرو سالي الفيلم كامل بسلامة مروه انا كان عليا النهار الاول نعرف باللي اللي غدر اختي راه غادي يغدرني حتى انا ولكن عرفتي شنو حتى انا ما بقيتش باغاك بسلامه الله يعاونك ما عندي ما ندير بيك باي انا درت بيدي باي اش درتي درك ها ندمتي ندمت بزاف
جات ديك القعبيره خايبه التعاويده قبل النهار كامل التليفون والقهوه دايره رجل فوق رجل. شنو الحل؟ شنو الحل؟ حراره عندك انت. شنو الحل؟ الحل سرق العلاسيه هي وكليبتها وجيبهم راه نيتك من الخرج جريت عليها الشافة داري هادي غيجري عليك منها. وليد دمرت حياتي دمرات. النعمة نمتي عليها الغداري ما كنحسو بها حتى كنفقتو من بين يدي. ايوا الحمد لله راه كانت مسكينة دريويشة راه دايرة بالها مع كليبتها ربات عليها الكبد الله يكون في العوان على ربيتي على ولدك ولا بنتك. جات هذيك الطاولة ديال خدها قلعاتك ليها فتواداش وتبعتيها فريات انت تقت فيها تقت فيها ما كاينش كيصحاب تقتي فيها عدول هي تقتي فيها باقي شي تيق هذا الوقت. شنو نقول لك الوالد اش غتقول لي؟ الله يسمح لي وصافي. الله يسمح لك شنو باش غيسمح لك ونو تقلب عليها اشنو كنعطى الله طاهر اييه واش الذنب اللي درت تقدر ربي يغفروا لي؟ والله اعلم دفع السيفي وتسنى نوبتك اش غيغفر لك ولا لا؟ قال لي دار بيدي فك بسني انت باش غتفك بظفارك وليد هادي ما ندير دابا السيد مشات لفرنسا الا بغيتي خصنا نمشي عليها حتى لفرنسا باش يلاه نجيب وشوف تشوف واش رجع معايا حتى من كزينه نداتها معاها. وليد شنو بان لك فهادشي؟ دخلت بيا الحلوفه. دخلت بك الحلوفه انا هو حلوفه هذا هذيك راه تسامح فرنسا ما تسامح كزينه حيت لقات فيها الخير عليك انت يا الغدار غدرتي مع ديك الطواله وخوتي وبقى الباسبور خدام وسنحك عليها قلب عليها وجيبها. وليدة مابقيتش تفرح عليا راسي صافي ما نفرحش لك سير راه تفرح من جهتيها يا ريت راه بسنان ولا كيقولوا لها الناس الله يخليك انت انت هذيك الجنسه كبيره بغيتي تاكلي كول كول يا كبده ديالي يا كزينه من نهار لقيتك دخلت ليا الفرحه والسرور في حياتي الكبده ديالي هاي هاي ماما هاي كولي كبيده ديالي ما كانوش كيطيو هادوك خايبين هادوك هادوك خايبين امامي خايبين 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 يا كزينه يا الزينه يا الفنه ديالي يا البوغوصه عاد الشاحنه هنايا في فرنسا نعيشي معاهم تما كاع ما حاملينا ايوا الحمد لله يا ربي ملي تلاقيت مع الكبيده ديالي تجي نوض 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 شنو بغيتي ها شنو بغيتي يا كبيده يا زينه يا فنه يا فنه يا فنه ما بغاش مامي. الو مامي صافا لاباس انا معك زينه دابا رجع لكازا ضروري نجي نشوفكم ولكن كزينه ارتاحت هنايا الصراحه لقات الحنان ولقات الدفء صافي مامي صافي طلقها جرى عليها هي اللي بغات تشر راسها سير يا مافي سير بلاش يا ماما بلاش يكمل معاك سير كزينه سير وهي اللي بغات تشر راسها هي اللي غدرات خاتها زعما غادي يحن فيها هذا حن فيا حتى انايا ولا بغاني حتى انايا وصافي ماما بلا ما ديري بالك يلا يلا مبلغ لا كزينه بخير هنايا الحمد لله انا وياها يلا يلا بسلام جر عليها في الاخر ما حن فيا حتى انا باقي حن في اختي ولكن هذا هو سر اي واحد كيغدر كي